بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل مع بعض بمشيئة الله اللوكال باكلينج، ومعانا مثال آخر 6-8 من بروفيسور ماكورمك. السكشن بتاعنا هيكون هولو سكشن مش سكوير، هيبقى ريكتانجل. السلايد اللي قدام حضراتكم اللي هو الشكل بتاع كيوهات، ادي زي ما اتفقنا دي الاويلر اللي هو الخط الاحمر بتاع الاويلر، وبعدين هنا الخط المحدد اللي هو ال 4.7 سكوير روت بتاع الاي على كيو اف فيلد، وهنا بعد ما بتيجي بتنزل بالكيرف بالمعادله بتاعته اللي هي اذا في الحاله الاكبر من 4.71 هيبقى 0.877 اف اويلر في حاله كيو ايكوال تو 1، والجزء ده اللي هو الكيوب واحد اللي هو اعلى كيرف اللي هو الاصفر اذا كان اقل من 4.71 جذر اي على الكيو اف فيلد اللي هو المحدد بالاف فيلد على اف اويلر اقل من او يساوي 2 وربع، فبتاخد الايكويشن المعروفه اللي هي اس كيو اف على اف كريتيكال مضروبه في الاف فيلد. وباين قدام حضرتك السورس بتاع اللي هو البيجنرز جايد تو ستيل كونستراكشن مانيوال، انواع الكيو اللي هي كيو اس في كيو اي، انواع الكيو اي وشكل الجرافس المتعلق بيها في حاله كيو بتساوي 1 وكيو بتساوي 0.95 وكيو بتساوي 0.9، ودي طبعا الكيوهات دي بتبان معانا لما يكون العمود شورت، فهي موديفيكيشن للكيرف الاصفر اللي هو على يسار الخط المحدد. الشريحه اللي بعدها السكاشن سيكشن شابتر اي اللي هو الخاص بالكمبريشن، الكيس بتاعت اي 3 flexural buckling of moment without cylinder elements اللي هو الشورت كولومز واللونج كولومز. وده الجدول بتاع الاشكال بيقول لك اذا انت هتستعمل وايت فلانج يبقى without cylinder يبقى اي 3 اي 4، الاف بي اللي هي الفليكشرال باكلينج، والتي بي اللي هو التورشنال باكلينج. وفي حاله السلندر زي ما اتفقنا انا بتكلم دلوقتي عن الشورت كولوم اللي هو اللامدا المحدده بتاعت الفلانج اكبر من اللامدا ار الخاصه بالشكل، واللامدا بتاعت الويب اكبر من الار اللامدا ار دبليو. فان انت في هذه الحاله يبقى القطاع بتاعك هتروح للسكشن اي 7 اللي هو بيشرح لك المعاملات اللي انت بتستعملها في حاله الفلانج والويب، ويكون الليميت ستيتس اللي انت بتشيك عليها هي اللوكال باكلينج والفليكشرال باكلينج والتورشنال باكلينج. بيبقى الان من التورشنال باكلينج والفليكشرال باكلينج ده الليميت ستيتس. ده الجزء الخاص بقى بالتيوب اللي هو ظهر فيه تيوب النوت، ان هو في حاله التيوب يبقى السكشن اللي بيغطي التيوب الهولو سكشن هو الاي 3 without cylinder، يعني الكوفيشنت اللي هو الاقل من لامدا ار في حاله الستيفنج. اذا كان اكبر من لامدا ار يبقى الباراجراف الخاص بالسبيسيفيكيشن هو اي 7، ويبقى الليميت ستيتس لوكال باكلينج وفليكشرال باكلينج. دي المعاملات بنفتكرها مع بعض اللي هي موجوده في بارت 1 شابتر بي، شابتر بي في المانيوال. ودي القيم بتاعتها هنشوف الجزء الخاص بينا اللي هو ده 1.4 جذر اي على الافيل، هي قيمه واحده عشان ستيفنت، دي موجوده في السبيسيفيكيشن 16.1 صفحه 17. الاشكال الستيفنت من 5 إلى 9، وده ده الجزء الخاص من كتاب مستر ماكورمك اللي هو رسم الاشكال وكتب عليها الكوفيشنتس. ده الكلام اللي هو الخاص بيه الجزء الاولاني اللي هو التشيكه بين السلندر والشورت، المعاملات بتاعته اللي هي اي 7.1 و7.2.7.3 دي اللي هي القيم، والكيو اللي احنا متفقنا ان هي بتساوي كيو اس في كيو اي، كيو اس في كيو اي، والسلندر element section لما تكون الحالة بتاعتنا اللي هي أكبر من اللامدا ار في حالة الفلانج وأكبر من اللامدا ار في حالة الويب. فبيقول لك for cross sections composed of only unstiffened Q تساوي كيو اس في كيو اي هتساوي 1 لو جزء unstiffened بس، زي حالة مثلا انجل هتبقى unstiffened بس
هتعتبر ان الكيو بتاعه الكيو اللي هي بتاعه الويب بتساوي 1 اللي هي كيو بتاعه الافكتيف. بيقول لك for cross section composed of only stiffened cylinder element زي الحاله بتاعه التيوب اللي احنا بصددها، فان الكيو اس الخاصه بالفلانج اللي هي الانستيفند ما عندكش انستيفند، فبتعتبر ان الكيو اس بتساوي 1 وبتشتغل في المعادله بتاعت كيو ان هي بتساوي كيو اي اللي هي بتاعت الافكتيف. قال كيو الجنرال كونديشن ان كيو بتساوي كيو اس في كيو اي for cross sections composed of multiple unstiffened cylinder elements. زي حاله الدبليو الوايد فلانج، عندك فلانج وعندك ويب، بتشيك الاول على الفلانج زي ما شفنا في المثال السابق وبتشيك على الويب. It is conservative to use the smaller QS for the more cylinder element in determining أقل QS. ده هنا معامل QA برضه والمعاملات الخاصة بيه. بيقول لك إن QA هو عبارة عن A effective على ال A gross، وإنه إذا زاد الكوفيشنت بتاع الستيفند B على T أكبر من 1.49 جذر E على ال F، في الحالة دي فإن البي افكتيف الجديدة بتساوي 1.92 تي جذر اي على اف في 1 ناقص 34 اللي هي المعادلة رقم اي 717. يقول لك إن اف is taken as f critical with f critical is calculated based on q يساوي 1. ودي كونديشن الثانية اللي هي أكبر من 1.4 للفلانجز of square or rectangular cylindrical element. ودي طبعا الكيرف المعروف بتاعنا اللي هو 74 بالخطوات بتاعته اللي هو تبع الاي اي سي سي اي 1. نشوف المساله example 6-8 determine the actual compressive design strength phi compression B nominal and allowable design strength B nominal over omega of 24 foot HSS hollow solid section hollow structural section 14 في 10 في ربع column section. The base of the column is considered to be fixed من تحت while the upper end is assumed to be bent hinged. F 46. يبقى هنا الجزء ده 0.7 recommended 0.8 في الاكس والواي. بتخش في الجدول اهو 1.11 الخاص بالهولو structural ستيل، هتخش على 14 في 10 في الربع وتروح جايب الوول ثيكنس 0.233 تمام، وتجيب الاريا 10.8 وهنجيب البي على التي 39.9 والاتش على التي اللي هي 57.1. وهنا دلوقتي عندي قيمه الاي اكس وقيمه للار واي، بس الجزء اللي انا صورته اللي هو اكس اكس الصفحه اللي وراها في للواي الار واي والاي واي، فدي ادي قيم المقابله للسكشن. بتبتدي الاول بالخطوات اللي اتبعناها ان انت تشوف العمود ده طويل نحيف ولا قصير، يبقى 4.71 جذر التربيع الاي على اف فيلد. عندنا الاف فيلد هنا 46 يديك 118. يبقى قارن مين الكي ال على الار للسكشن الاقل، يبقى عندي 0.8 العمود 24 قدم في ال 12 تقسيمه الار واي، ادي الار واي اهي 4.14 الكل اهي الار واي اهي اقل من الايه من ال 5.35، يبقى هاخدها هتديني 55.652 دي اهي وعندي 118، يبقى اصبح العمود متاكد دلوقتي ان هو شورت. هتجهز نفسك بالاف اويلر اللي هي باي سكويرد اي على كي ال على ار تربيع في اتجاه الواي هديك 92.49. ما عندكش غير معادله واحده لان انت شغال ستيفنج اللي هي 1.4 جذر اي على الاف فيلد. 1.4 جذر اي على الاف فيلد بتقارنها بمين؟ بتقارنها بالبي على التي. فعندك البي على التي في الحاله دي
39.9، والاتش على التي 57.1. فسواء ده او ده او ريكتانجولار سيكشن الاثنين اكبر من المحدد بتاعنا، يبقى دخلنا في ان احنا البي على التي والاتش على التي الاثنين اكبر من اللامدا ار، وفي هذه الحاله هتعتبر ان السيكشن سيلندر. سيكشن سيلندر يبقى هتخش في حساب الكيو اي، والكيو اي بتاعتك هتكون اقل من 1. بس ما عنديش كيو اس لان ما عنديش الجزء اللي هو انستيفنت، فهتعتبر الكيو بتساوي كيو اي. طب هنشوف بقى انهي معادله بتاعت كيو اي. نكمل. بيقول لك it is recommended حسب كلام البروفيسور ماكورميك ان انت تحسب البي بتساوي بي ماينس 3 تي ويب. يبقى ده البي بتاعك 10 و10 في 14، فيبقى البي بتاعتك هي 10 ناقص 3.233 السمكه 9.301، والاتش 14 اللي هو ارتفاع كبير ناقص 3 في السماكه ديك 13. الكيو اي زي ما اتفقنا هي ايه افكتيف على الاريا جروس. فاول حاجه بيقول لك احسبها المعامل بتاعها، المعادله الطويله دي اللي هي 1.92% في السماكه اللي هي دي 1.92% في السماكه، سماكه 0.233 جذر اي على الاف. الاف بتعتبره الاول اللي هو 46 1 ناقص 38 على البي على التي جذر اي على الاف، ادي 29,000 على الاف يلد 46، والبي على التي اللي هي دي ادي البي 9.301 مقسومه على السماكه اللي هي 0.233. لازم يكون اقل من بي، ده الجزء الخاص بالبي. في لسه جزء خاص بالاتش، بس احنا ماشيين الاول عشان نحسب البي افكتيف. بعد ما تدرب الحاجات دي كلها ببعض هيطلع ان البي افكتيف بيساوي 0.44736 اللي هو الجزء ده مضروب في ال 25.108 اللي هو اسم الدالة ده في 1 ناقص 0.238، هما ثلاث حاجات مضروبين في بعض يساوي 856. هو بيقول لك في المعادلة الاي 7 18 لازم تكون اقل من البريتس. البريتس بتاعي اللي هو ده الجزء الستيفند ال 9.301، يبقى هنا طلع 8.56 اقل من ال 9.301. فبيجي بياخد الجزء بتاع البريتس، بيقول لك عندي كان البريتس بتاعي 9.301، اصبح البي افكتيف دلوقتي من المعادله دي 856، يبقى بي ناقص بي افكتيف اللي هو 0.741. هيخش بعد كده على مين؟ على الاتش، يطبق فيها نفس المعادله خاصه بالاتش. طب الاتش اخبارها ايه؟ 1.92% في السماكه 0.23 جذر اي على اف اللي هي نفسها 29,000 على 46 نفس الجزء ده في 1 ناقص 38% البي على التي. البي بتاعتنا هي الاتش اللي هي 13.301 على السماكه 0.233 جذر التربيعي للاي على الاف فيلد. لازم الرقم ده يطلع اقل من الاتش اللي هي 13.301. يبقى البي افكتيف بتاعت الاتش او الاتش افكتيف هتطلع 936 اقل من ال 13.301. فانت لو جيت رسمت الاتش والاتش افكتيف جنبها، الاتش الاصليه كانت 13.301 ناقص 9.36 اللي هي الاتش افكتيف. ده الجزء ايه؟ دلوقتي التيوب عباره عن حتتين اتش يمين وشمال وحتتين بي فوق وتحت. الجزء الخاص بالاتش اللي هو ده وده هتطرح بعض يبقى 3.94، والجزء الخاص بالبي العلوي والبي السفلي كان عندك البي 9.301 اصبحت
856 وبالتالي الجزء الغير مستغل 0.741. يبقى الجزء الغير مستغل 0.741 في 0.233 والجزء الغير مستغل في حالة الهايت يساوي 349 اللي هو فرق الاتش من الاتش افكتيف. يبقى الاريا بتاعتك الفاينل اللي هي الاريا افكتيف هي عباره عن ايه؟ هي عباره عن الاريا الكليه ناقص الاريات اللي غير مستخدمه. عندك اريتين مش مستعملين في حاله الاتش اللي هو 3.94 في تخانه 0.233 اللي هو يمين وشمال القطاع، وعندك اريتين اللي هم الخاصين بالبريتس اللي هو 0.233 في 3.94. يبقى ده الجزء الخاص بالبي ماينس بي افكتيف اللي هو 0.741 approximately 0.75. عندك جزئين يبقى كل جزء منهم مساحته 0.75 في 0.233 هتضرب في الاثنين اهو، هتخصمهم لان دول ايه؟ اصبح القطاع بتاعك صغر في حاله البريدث، واصبح القطاع هنا في الاتش عندك جزئين اصبحوا غير مستخدمين بقى 3.94 في 0.233 في 2. هتطرح من المساحه الكليه بقى عندك الاريا افكتيف 861 ده في الفيرست ترايل. فيرست ترايل اللي انت بتستعمل الاف ب 46 هديك ان كيو المعامل الخاص بالافكتيف اريا بتساوي الاي افكتيف اللي هي 861 على الاريا جروس اللي هي 10.8 بيساوي 0.796. بتخش بقى على هنا المعادله احنا في الشورت يبقى المعامل بتاع 0.658 اس كيو اف ييلد على الاف اي مضروب في كيو اف ييلد. عندي الكيو بتاعتي دلوقتي هي 0.7964 اضربها في الاف ييلد اللي هي 46 واخش في ال 0.658 اخد المعامل ده احطه في البسط اللي هو ضربه بيساوي 36.6 واقسمه على الاف اويلر. الاف اويلر اللي هي 92.46 ديك اف كريتيكال 31.05. يبقى انا كده خدت الاف كريتيكال بتاعتي، اخد الاف كريتيكال اضربها في الاريا جروس يبقى 10.8 في 31.05 ديك 335.3 بياخد ده بيضربه في 9 يحسب النومينال سترينث 301 او ياخده ويقسمه على ال 1.67 يدي لك 208. يبقى المثال ده عايز يقول لك في الاخر انه لو عندك قطاع بقى كده كان الاول هولو سيكشن، نتيجه الستيفند اصبح القطاع ده صغر بقى بي افكتيف الجزء ده هو اللي شغال واتش افكتيف الجزء ده هو اللي شغال بعد ما كان بي واتش. فبتاخد الجزء ده وتحسب مساحته بتسميها ايه افكتيف، ترجع بعد كده تقسم ايه افكتيف على الاريا جروس اللي هي القطاع الكبير تطلع معامل اللي هو الكيو اي. تاخد المعامل الكيو اي ده تروح داخل بيه هنا، ده في الحاله بتاعتنا دي لان كيو اس بتساوي 1 هتاخد المعامل ده تخش بيه جوه هنا وتحسب منه الاف كريتيكال. دي كانت فكره المساله. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.